نصفن ومشن. المهم يسألن عليك مو مثل الولد. لا يستعدل. الولد اليوم شو تقولي لهم انت؟ الولد شو اقول لهم؟ شو اقول لهم؟ اقول له انا ربيت للغير يصيرون. اي ها نقلتك يا يمه 6 اشهر صحاح، وبيوم الطلوق الموت لا حورتك يا الولد للنعش لواح. شو اقول بعد؟ هذا الكلام لمن تقوليه؟ ها؟ هذا لمن تقوليه الكلام؟ بر ام الولد بره، كذيبه وما اخذ الطره، وعقب يومين ونيره، خلي دميعتك تبري. لا اله الا الله. لمن تقولين هذا الكلام؟ العباس لو الاخو الثاني؟ هلا قلت لك هاتي كزاعيه وتعايشي لي. يالي عمامي ما يردوني. يوني بسياراتهم، قالوا خلينا نشوف عمنا، نشوف مرت عمنا، خاف تقدر يشيلونهم وين تروح. لا عندك عيونك، ما عندك ما عيونك. سويت هاي حطيت نقل فوق علوه، تسمعني؟ اي حطيت نقل فوق علوه. اي نخيت ابن عمي وراد كرمه، ونخيت الغريب وقال بلوه. الله الله.